السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده هعمل معاكم احلى بيتزا، هتلاقيه زي الجاهزة بالظبط ان شاء الله. نبدأ بالمكونات. معايا 2 معلقة زبدة بحرارة الغرفة، ومعايا 2 بيضة، ومعايا سمنة، ومعايا علبة زبادي، وفي 2 كوباية لبن دافي. اول حاجة عشان نعمل الخميرة هنحط كوباية اللبن الدافية، هنحط معاها معلقة ونص سكر وندوبها، وبعدين نحط معلقة ونص خميرة. بعد كده نسيب الخميرة على جنب تتخمر بقى لمدة دقيقة دقيقتين حسب ما هي حرارة الغرفة عندك في المطبخ. بعد كده حطينا المكونات الجافة كلها مع بعض. انا دلوقتي حطيت الدقيق مع البيض كل حاجة. بعد ما عجنت العجينة، اخر حاجة خطوة بعملها بحط المعلقتين الزبدة بحرارة الغرفة في العجينة وادعكهم كويس جدا مع بعض. في الاول هتحسي انها متفتتة شوية، وبعد كده هتلمي معاكي العجينة وتبقى جميلة جدا زي بره بالظبط، وهتلاقيها في الخبز طرية وجميلة جدا وهتحبيها قوي. انا بستعمل العجينة دي كتير قوي ساعات في مخبوزات تانية غير البيتزا، بس انا بحبها جدا في البيتزا. بعد ما لمينا شفتوا العجينة اتلمت معايا ازاي. هنركنها بقى على الجنب، وبعدين نروح نعمل المكونات. انا مكوناتي هنا بسيطة جدا اللي موجود في المطبخ المرة دي. معايا طماطم، معايا فلفل، معايا فصين توم، معايا صلصة طماطم على كاتشب على معلقة بابريكيو، وهنا نص فرخة، صدرين فرخة، معلقتين زبدة بحرارة الغرفة. وهنا كان عندي لانشون مرتديلا فقطعته برضو، قلت عشان هعمل اكتر من البيتزا. دي بقى صلصة البابريكيو، ما اقدرش استغنى عنها في البيتزا. بحب جدا نكهة اللي هي البابريكيو بالعسل، حلوة جدا، بتدي نكهة تانية البيتزا زي بره بالظبط. طبعا الجبنة الموزاريلا اي نوع انتوا بتحبوه. على النار خدت فصين الثوم شوحتهم مع معلقة الزبدة اللي انا حطيتها. بعد كده بحط عليها معلقتين الصلصة مع البابريكيو واسيبها تتشوح شوية مع بعضيها. بعد كده ازود لها شوية مية. في الخطوة دي بقى انا بحب احط اعشاب كتير، انتوا كل حسب ذوقكم. يعني انا بحب قوي معلقة الزعتر الاخضر بحطها بالسمسم، بحط عليها ملح وفلفل، اي بهارات مشكلة المطبخ، ملح. ده الزعتر اهوت، بحط عليه معلقة زعتر. بحب جدا صلصة البابريكيو، احط منها كده معلقتين كده مع الصلصة على النار، تديها نكهة كده جميلة جدا. ما اجي ادهن بقى الصلصة دي على وش البيتزا اول ما اعملها، تديها نكهة جميلة جدا ومختلفة جدا. بعد كده بقى هنروح للمكونات الحشوة. دي الصلصة بعد ما عملتها وخلصت بالقوام ده، احطها دلوقتي على الجنب واركنها. اي مكونات في المطبخ بقى، انا عندي بقى الفلفل كده قطعته شرايح، والطماطم شرايح، واتبلهم بقى بملح وفلفل زيت زيتون واسيبهم بقى على الجنب شويه. نيجي بقى على الخطوه اللي بعدها، هي الفراخ. قطعتها قطع صغيره عشان انا بحبها صغيره جدا على البيتزا. نقطع شرايح فلفل بقى صغيرة، شرايح طماطم، شرايح لانشون مرتديلا، اي حاجة تحطيها عليها. انا اكتفيت بالفلفل والطماطم حاليا. حطيت عليها معلقة بابريكيو حطيت ملح وفلفل، وتبلتهم كويس مع بعض. معلقة خل صغيرة، وعلى النار بقى اشوحهم كلهم مع بعض مع معلقة زبدة. بعد كده بحط عليها معلقة كبيرة من صلصة الباربيكيو.
صلصة الباربيكيو دي اساسي عندي في البيتزا، يعني من غير بيتزا صراحة بحس انها مش بيتزا. نكهة وطعم، وصراحة بتدي نكهة جميلة جدا، وزيت العسل اللي فيها كمان بتخليها حلوة جدا. يعني انا بحب احلى بيتزا بحبها هي الفراخ الباربيكيو، جميلة جدا صراحة. يعني دلوقتي العجينة بعد ما تخمر بصوا جميلة ازاي، طرية جدا، وبعد ما السوا هتشوفوا ازاي طرية وازاي بجد بتدوب كده حلوة جدا. العجينة دي هتقضي معايا 4 بيتزات كبار. ودي حشوة الفراخ جهزت خلاص. انا بقى ناخد صينية كبيرة. اول حاجة بندهن ارضية الصينية بحتة زبدة صغنونة، يعني معلقة زبدة كده صغيرة، انا مبحبش اكتر قوي. المرحلة دي بقى مهمة جدا، انا بحب ادهن ارضية الصينية بدقيق السميد بتاع البسبوسة، بتخليها مرملة من تحت وجميلة جدا، وفي نفس الوقت ما تلزقش خالص. جربوها بس بدقيق السميد دي. حتى انتوا لما تلاحظوا بره تلاقي دايما برضو في البيتزا الجاهزة تلاقيها من تحت كده مرملة شوية، فهما بيحطوا لها اصلا دقيق السميد، بيخليها جميلة جدا. وشوف النهاية قوامها ولونها من تحت عامل ازاي بعد السوا. دلوقتي انا اخدت اول جزئية من العجينة اللي مقسمها 4 قطع. انا مبحبهاش سميكة ولا رفيعة قوي، فبقطع العجينة دي ل4 قطع. وفي الخطوة دي انا بجيب الشوكة وبخرمها كده عشان مش عايزاها تتنفخ جامد في الفرن، بس تطلع كده ايه مظبوطة، قوامها مظبوط. الخطوة دي مهمة جدا والله، بس من الاطراف يا ريت ما نعملهاش بالشوكة عشان تطلع ايه سميكة من الاطراف شوية. دلوقتي هنجيب صلصة اللي احنا جهزناها للكاتشب بتاعة الباربيكيو بالكاتشب بالصلصة العادية، ندهن فيها ارضية البيتزاية كده، وما نكترش يعني ولا كتيرة ولا قليلة برضو، زي ما انتوا شايفين كده معلقة كبيرة كده، وبنقوم ايه مغطيين كل العجينة بيها. دلوقتي بقى جه وقت الحشوة دي بقى باختياركم انتوا، بذوقكم انتوا، باللي موجود عندكم في المطبخ، حاجة عادية جدا. انا دلوقتي عندي طماطم، عندي فلفل، اوقات كتير بعملها بالمشروم، وبعملها بحط زيت زيتون عليها، بحط شرايح زيتون مخلية، يعني ساعات بعملها باللحمة المفرومة، ساعات بعملها باللحمة العادية، ساعات بعملها حتى بقطع البانيه. يعني اي حاجة متوفرة عندك في المطبخ، دي حاجة اختيارية بالنسبة لك انت واللي بيحبها بيتك وولادك. انا عندي مش بيحبوا اللحمة فاخترت الفراخ، واللي موجود عندي الفلفل والطماطم والفراخ، وكمان الموتزاريلا اتعملت بيها احلى بيتزاية هتلاقوها ان شاء الله. دلوقتي بعد ما وزعت كل الخليط عليها، حطي بقى الجبنه الموتزاريلا. انا الجبنه الموتزاريلا بالنسبه لي دي بحب احطها في الاول، في ناس تحطها في الاخر خالص، لكن انا بحطها بقى على طول اول باول، وبسيبها ايه في الفرن 10 دقايق وبطلعها تبقى جميله جدا. بحب احط قوي صلصة الباربيكيو على الوش، شرايح كده خفيفة رايح جاي رايح جاي كده، ايه بتديها نكهة وطعم جميل جدا. طبعا هي مظبطتش معايا هنا قوي، بس ايه ان شاء الله تظبط معاكم انتوا. هنا بقى البيتزاية التانية، انت بقى تعرفي تنوعي ال4 بيتزات بتوعك او حسب ما انت عايزة. انا كميه الدقيق اللي عملتها في البدايه يا بنات كانت دي بقى البيتزا 4 كوبايات دقيق، فانتوا نفس الطريقه بالظبط. احنا بنحط معلقه الزبده في البدايه حسب ما انت عايزه. انا تقريبا كوبايه الجبنه دي بس من اي مكونات خالص، دي حاجه اساسيه عندي في بيتي. تعملي بقى 4 نكهات براحتك خالص في اللي متوفر عندك في بيتك. البيتزا دي اصلا يعني ايه متعه كده، تحسي ان انت ممكن تعملي اي حاجه بيها، اي حاجه تحطيها على الوش. في ناس تحط تونه، يعني جميله جدا، اي حاجه ممكن تحطيها. انا حطيت هنا جبنه، انا عملتها بالجبنه وعملتها بالفراخ. بألف هنا وشفا ليكم، وان شاء الله تجربوها بطريقتي وتعجبكم ان شاء الله. دي شكلها بعد في النهايه خالص جميله ازاي، ودي شكلها من تحت، شفتوا قوامها اصفر وجميل ازاي، وذهبي وجميل جدا، وطريقة